سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيتكم فيديو جديد ونهار جديد و vlog جديد. جيت نشارك معكم واحد ال gommage واعر في غاية الروعه، والله العظيم الا واعر زوين، واللي مجرباه تكتب لي في ال commentaire. ونبداو بسم الله، ونبداو على الصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ندير معكم هذا ال gommage، والله العظيم الا واعر واعر واعر. هذا من التجربة الاولى عاد تشوفوه. ونقولوا بسم الله. ديال القهوة البنات، ديال القهوه. بسم الله. نديروا ملعقة ديال القهوه، القهوة العادية، ماشي هذيك ديال سريعة الذوبان، لا، القهوة العاديه. ونديروا ملعقة ديال العسل. لا عندكم العسل الحر ديروا، عندكم العسل العادي ماشي مشكلة. انا عندي العسل العادي، ها هو العسل العادي، انا عندي العسل العادي داك الابيض. ياكم معلقه ديال مايزينا، ومايزينا انا عندي مايزينا. هذا النشاط الذرة، اللي ما عارفاش راه النشاط الذرة. بسم الله. نديروها بسم الله، ونديروها نص حامضه، قطرات ديال الحامض، واللي عنده الحساسية من الحامض ما يديرهاش، يدير بلاصتها شي حاجة اخرى. لكن انا تندير الحامض، انا تيعجبني الحامض، تيجي فيه الحامض مزيان. ها الليمون، كاين اللي تيقول لي الليمون، كاين اللي تيقول لي الحامض. المهم تتخلطي كتولي بحال الكريمة. كاين اللي تيدير معاه الدقيق الابيض، دقيق ال force. ما عندوش، انا تنديرها ثلاثة المكونات، تيولي عرفتي كي تيولي واحد الكريم ديالها معسله مع العسل ومايزينا والقهوة والحامض، تتجي واعرة، تتجي بحال لا معسله، والله الا واعر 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 للوجه قسما بالله. عرفتي راه من التجربة الاولى كتجربيها تدير ايوا صافي. ملي تتخلطي تيعطيك بحال هكا، بحال هذا سميتو، ملي تتخلطي بحال هكا تيعطيك، تتبقاي تتقومي به، تديري gommage gommage لوجهك، تديري gommage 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 بحال هكا، تتبقاي تحكي وجهك واحد دقيقة ولا 2 دقائق، 2 دقائق عاد تتغسليه. مني تتغسليه تدير.